je vais partager mon écran avec vous. في هاد لاسيونس هادي غنعاود نشرح فيها شنو اسمه لو troisième concept في البي او او واللي هو البوليمورفيزم. الوغ البوليمورفيزم كما قلنا في الحصه اللي فاتت هي تعدد الاشكال، وكما كنت شرحت لكم بالبوليغون قلت لكم ان البوليغون هو عباره عن مجسم، يعني شكل وكيتكون من قطع بحال مربع سيتان بوليغون، مستطيل سيتان بوليغون، يعني بوليغون يقدر يتاخذ بزاف ديال الاشكال. الوغ اللي اعتمدت عليه هو هذا البي دي اف هذا. قلت ما بانه dans le polymorphisme on a la permission de manipuler des objets sans connaître tout à fait leur type، يعني نقدروا نتريتيو نخدموا على دي زوبجي بلا ما نعرفوا بلا ما نعطيو اهميه لو تيب ديال دوك لي زوبجي. والبوليمورفيزم عفوا Alors, comme le polymorphisme, c'est un principe extrêmement puissant en POO qui complète l'héritage. هذا المبدأ هذا الكونسيبت هو مهم في POO وكيكمل l'héritage هو الcinquième concept اللي غنقراو. Permet de créer un array list de la classe mère et l'on remplir par l'objet qu'on veut. يعني نقدروا في البوليمورفيزم نقدروا نكريو يعني انه في البوليمورفيزم نقدروا نكريو ان اري ليست، يعني واحد الطابلو نعمروه باي حاجه بغينا، باي اليمون بغينا، عفوا باي اوبجي بغينا كما كان لو تيب ديالو. كما قلنا انه في البوليمورفيزم نقدروا نكريو ان اري ليست، يعني واحد الطابلو وديك الطابلو نعمروه باي اليمون بغينا، ماشي لو تيب ديال دوك لي زوبجي ما غيشكلش لينا مشكل، واخا يكونوا دي تيب مختلفين ماشي مشكل. غنجيو للاكزامبل اللي حطيت. اول شيء غنمشيو ايطاب باغ ايطاب. اول شيء اول حاجه قالوا لنا كريي اون كلاس. هنايا كاين اون كلاس سالاريي ماشي سالير، ها هي سالاريي وماشي سالير. ديزولي على الخطا. قالوا لنا نكريو اون كلاس سالاريي. حنايا مشينا غنمشيو ايطاب باغ ايطاب. ها حنايا كريينا اون كلاس سالاريي، وخليناها دو تيب بابليك. غنشوفوا دابا شنو مطلوب منا اخر. ثاني شيء هاد لا كلاس سالاريي شنو اللي غيكون فيها؟ غيكونوا فيها جوج ديال لي فاريابل، سالير دو تيب دوبل و لو نون دو تيب سترينغ. مزيان غنشوفوا حنايا واش كرييناهم. مشينا كريينا هنايا الفاريابل سالير وكريينا الفاريابل نون، عملنا حداهم لو تيب ديالهم. عملنا لو تيب ديالهم سالير دو تيب دوبل و لو نون دو تيب سترينغ. وهنايا من استعملنا الموديفيكاتور بروتيكتد. حنايا كنعرفوا بان لي موديفيكاتور كاين ثلاثه، كاين برايفت، كاين بابليك، كاين بروتيكتد. برايفت بمعنى انه ديك الفاريابل غيكون فيزيبل سولمون باغ لا كلاس، و بابليك كتعني بان
ديك الفاريابل va être visible à tout le monde و protected اللي راها عندنا هنايا كتعني بان ديك الفاريابل اللي عندنا دابا صالير نو غيكونوا فيزيبل بور لو باكيج اي توت لي سو كلاس بمعنى اللي كيهمنا هنايا حنايا بان كيهمنا بان هاد الفاريابل صالير وهاد الفاريابل نو غيكونوا فيزيبل من طرف هاد لي سو كلاس ديال هاد لا كلاس مير هادي مزيان. ها حنايا كرينا لي فاريابل ديالنا نرجعو نشوفو شنو اللي مطلوب منا اخر. طلبوا منا نكريو ان كونستركتور بارامتري par le nom يعني غنمشيو نكريو ان كونستركتور اللي سميتو سالاريي. حنايا كرينا ان كونستركتور وقال لينا غيكون بارامتري ديال بمعنى انه في لي بارامتر ديالو الوغ شنو قلنا. طلبوا منا نكريو ان كونستركتور. حنايا كرينا ان كونستركتور دو نون سالاريي ودائما حنايا كنعرفوا انه فاش كنكريو ان كونستركتور دون اون كلاس كيكون عندنا نفس الاسم ديال لا كلاس كما كتلاحظوا هنايا. وقال لنا بارامتري بار لو نون يعني انه في لي بارامتر ديال هاد كونستركتور سالاريي غيكون ان فاريابل نون و بيان سور دو تيب سترينغ. هنايا شنو عملنا هنا؟ استعملنا لو موكلي ذيس بوين. علاش استعملناه؟ اللي بغيت نقول لكم انه هاد نو هادي ماشي هي هاد نو هادي هادو جوج ديال لي فاريابل سون ديفيرونت. شنو اللي كنقصدو هنا؟ اللي كنقصدو هو ان هاد نو اللي كاين هنا سي ان فاريابل لوكال كنقولوا عليه سي ان فاريابل لوكال ما كيكونش معرف في هاد لا كلاس هادي كامله على عكس هاد الفاريابل هذا اللي كاين هنا هاد نو هادي سي ان فاريابل دانستونس معرفه في لا كلاس كامله. الوغ شنو عملت هنايا؟ مشيت استعملت لو مو كلي ذيس. شنو كيعمل ذيس كتقول له بحال اللي كتقول له جيب لي ديك الفاريابل لوكال وستوكيها ليا في الفاريابل دانستونس ولا دانستونسياسيون بمعنى انه كنقول له خلي ديك الفاريابل لوكال تكون معرفه في هذا في لا كلاس كامله. ماشي من بعد نمشيو نشوفو شنو كاين من بعد في التمرين. قال لك اون ميثود من بعد طلبوا لينا نكريو اون ميثود اللي سميتها toString pour représenter le salarié. دابا غنجيو نشوفو شنو هي هاد toString هادي. الوغ قبل ما نشرحو toString غنشير لهاد لومو اللي كاين هنايا override. شنو كنقصدو ب override كنستعملوها من اجل لا redéfinition d'une méthode. حنايا دابا كنستعملوها من اجل لا redéfinition. شنو اللي كنقصدو بلا redéfinition؟ هاد لا redéfinition غتكون غنلقاوها في ليريتاج ولكن غنشرحها هنايا. La redéfinition signifie d'avoir deux méthodes avec même nom avec même nom et même paramètres. L'une existe dans la classe parente et l'autre dans la classe fille. بمعنى انه كيكونوا عندنا جوج ديال لي ميثود عندهم نفس الاسم ونفس لي بارامتر. غيكونوا عندنا جوج ديال لي ميثود عندهم نفس الاسم وفيهم نفس لي بارامتر ولكن وحده غتكون في لا كلاس مير وحده غتكون في لا كلاس في. مزيان دابا ندخلوا لهاد toString. علاش كنستعملوا toString كنستعملوها من اجل لافيشاج. الغرض ديالها هي باش كتقترن هاد toString كتقترن بلافيشاج بمعنى الا مشيتي وافيشيتي الا بغيتي تافيشي شي حاجه ديريكت يعني اوتوماتيكمون البروغرام ديالك كيمشي عيط على الميثود اللي سميتها toString. الا نتايا ما عملتيش هاد toString هو كيمشي عيط ليها باغ ديفو ولكن داكشي اللي غيافيشيه لك
غيكون عباره على دي كود، ما غيكونش داكشي اللي بغيتيه نتا. هنايا شنو بغينا يافيشي لنا؟ قلت له هنايا يروتورني ليا لو نو، حيتاش حنايا بغينا يروتورني لينا عفوا لو نو. ولكن من بعد غنشوفوا بانه غيروتورني لينا الاسماء اللي غنكرييهم انا، لي زوبجي اللي غنكرييهم ويكونوا عباره على اسماء لي نو. ولكن لو كان انا ما نكرييش هاد سترينغ، غنكريي دوك لي زوبجي وفاش غنجي نافيشي ما غيافيشيهمش لينا، غيافيشيهم لينا على شكل دي كود صافي. هذا هو الغرض ديال تو سترينغ، انها كتقترن بلا فيشاج. وهنايا عملنا لو تيب ديال داكشي اللي غتدخلوه، يعني لو تيب ديال هادشي اللي غيريتورنيه لينا لو نو صافي. هادشي اللي كاين هنا. جيسبر انه يكون هادشي واضح، تكونوا عرفتوا شنو الغرض من اوفررايد اللي هو لا ريديفينيسيون، وتكونوا فهمتوا شنو هي لا ريديفينيسيون، وتكونوا عرفتوا شنو هي تو سترينغ. تو سترينغ كتقترن بلا فيشاج. مزيان، حاليا رانا غادي نزيد دابا غنمشيو نشوفوا شنو اللي كان مطلوب لنا اخر. قالك اون ميثود افيش سالير، خاصنا نعملو اون ميثود افيش سالير. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم، هنايا في روتور انا كتبت هنايا غير لو نو، غير يعني غير داكشي اللي غيافيشي لنا غير ديك الفاريابل. نقدر نكري هنايا اي حاجه اخرى، مثلا باش يكون داكشي يعني يكون داكشي مرتب. نقدر نكتب نو هكا بين لي بارونتيز، يعني كما كنا كنعملو في برانت اف في هذا برانت اف في بروغراماسيون سي. الوغ شنو اللي من بعد قلنا؟ خاصنا نعملو اون ميثود افيش سالير. هاد افيش سالير غنعملوها باش الغرض انه نافيشيو السالير. استعملنا لو مو كلي system.out.println لغرض انه يعني افيشي لنا هادشي. كاين مرات كنستعملو هنايا print ومرات println. شنو الفرق بيناتهم؟ print كتافيش داكشي اللي غتكتبوا له هنايا غيتافيش فقط، و println غتافيشي داكشي وغترجع للسطر. هذا هو الفرق. الوغ شنو قلت له افيشي ليا هنا؟ لو سالير 2 عملت فقط this حيتاش خليت لو نو، خليت تو سترينغ هي اللي خلات ليا هاد الفاريابل هذا يكون معرف في لا كلاس كامله. يعني يكفي انني نكتب هنايا ديس ويعرف هو راسو بانه كنهضر على لو نو. اي بليس سالير، حنايا الغرض ديالنا نافيشيو هنايا هاد لا ميثود هادي استعملناها باش نافيشيو السالير في نهايه المطاف. عملنا هنايا بليس سالير. هاد بليس هادي اللي كتشوفوها هنايا مرات كنعملو ناقص، مرات بليس، مره دياز. بليس كتعني بابليك، ناقص كتعني برايفت، و شنو اخر دياز كتعني بروتيكتد. هاد ديس بمعنى ان داكشي اللي بغيتو هنايا خاصو يتافيشا في ليكرون من بعد، وناقص ما يتافيشاش، و بروتيكتد غيشوفو فقط لي سو كلاس لي زوتر سو كلاس. جيسبر ان السؤال الاول يكون واضح وتكونوا توصلوا لواحد الحاجه اللي هي انه تكونوا عارفين كيفاش ترجموا كل حاجه في التمرين. يعني كتلقى مثلا عندك يطلب لك لا ميثود تو سترينغ، تكون عارف شنو الغرض من تو سترينغ وديرها بكل بساطه، يعني ما تبقاش تسائل بزاف. ونفس الشيء في لافيشي سالير المهم لي زوت. الوغ نمشيو للسؤال الثاني اللي هو كريي دي كلاس في اللي هما ديريكتور، شيف، اوفري. نشوفوا واش حنايا قادرين نكريوهم. طلبوا لينا اول شيء نكريو لا كلاس في ديريكتور، حنايا كريناها، وشيف كرينا لا كلاس في شيف، واوفري. شنو كاين داخل ديال هاد لي كلاس هادو؟ شنو اللي كنكتبوه؟ ديريكتور هو لو نون ديال لا كلاس، كنستعملو هنايا لو مو كلي اكستنت. سالاريي شنو اللي كنقصدو هنايا باش تعقلوا على هاد زعما شنو الاسم اللي كنديروه هنا وشنو الاسم اللي كنديروه من بعد هاد اكستنت؟ بحال اللي كنقولوا بان هاد ديريكتور، هاد لا كلاس ديريكتور غادي تورث شي حاجه من لا كلاس سالاريي، من لا كلاس بارون سالاريي. من بعد نفس الشيء لي زوت، نفس الشيء استعملنا لهم كلي اكستنت.
شيف كنقولوا بان لا كلاس شيف غتورد شي حاجه من لا كلاس بارون سالاري، ونفس الشيء بالنسبه للاوفري. شنو منا هنايا اخر؟ كرينا ان كونستركتور اللي سميتها ديريكتور. قلت لكم بان كونستركتور دائما كيكون عندها نفس الاسم ديال لا كلاس، وعملنا فيها ان فاريابل لوكال اللي هو لو نو، وهنايا سوبر نو. Super non, on l'utilise, le mot clé super, on l'utilise pour référencer une variable d'instance de la classe parente. بمعنى بحال اللي كنعملوا اشاره لواحد الفاريابل اللي كاينه في لا كلاس بارونت اللي ديجا معرفه في لا كلاس بارونت. جيسبر تكونوا فهمتوا هادشي اللي حدين الان. ومن بعد افيكتينا لا فالور ديال السالير في هاد الفاريابل سالير، ونفس الشيء عملناه لي زوطخ كلاس في بالنسبه للشيف بالنسبه للاوفري. دابا غنمشيو نشوفوا شنو السؤال اللي من بعد. troisième question قالوا لينا créer la classe paiement qui contient un array list des salariés et afficher leur paiement. مزيان غنمشيو حاجه بحاجه. اول شيء قالوا لينا كريو ان كلاس بيمون. حنايا ما عرفتش واش كتعرفوا كيفاش تكريو ان كلاس، زعما واش ما يحتاج انني نعاود لهذا الشيء كريي. الوغ كريينا ان كلاس بيمون، ها هي الاسم ديالها بيمون، كريينا فيها لا كلاس مين. من بعد شنو كريينا في هاد لا كلاس مين؟ كريينا دي زوبجي. هنايا باش نكريو ان اوبجي قلنا كنستعملوا لو مو كلي نيو. قلنا له كري لينا واحد لوبجي اللي سميتو عالي دو تيب ديريكتور، وعملنا معاه الكونستركتور ديريكتور. شوفوا راه نفس الاسم ديال الكونستركتور كيكون هنايا نفس الاسم اللي كيكون هنايا لو تيب ديال هاد لوبجي هذا، حيتاش قلنا ان لوبجي هو سي ان فاريابل بالنسبه لي كلاس. الوغ من بعد كريينا لوبجي عمر دو تيب شيف، وكريينا لوبجي جمال دو تيب اوفريي. من بعد طلبوا لينا نكرييو ان array list دي سالاريي. طلبوا لنا ان نكرييو ان array list. array list هي عباره عن طابلو. باش قبل ما نكرييو هاد array list خاصنا نمشيو نامبورتيو نعيطوا على هاد array list. هذا فين كاين؟ هذا سيتان كما كنقول بحال سو سون دي دوسي. array list كاينه في ايتيل و ايتيل كاينه في جافا. الوغ هادو سو سون دي باكاج. لي باكاج مازال غنقراوهم هاد لي باكاج من بعد نعملوا عليهم ان اوتر فيديو ان شاء الله. ليسونسيال انه باش نستعمل هاد array list خاصني نمشي نعيط عليها. الوغ كيفاش كنكريو هاد array list؟ كاينه واحد القاعده انه هنايا كنكتبوا array list، كنكتبوا لو مو array list، من بعد كنعملوا هاد اكبر واصغر، والداخل ديال هاد اكبر واصغر كنعملوا لو تيب ديال لي زوبجي اللي غيكونوا الداخل ديال ديك الطابلو. وحنايا لي زوبجي اللي عندنا اللي هما عالي وعمر وجمال هما معرفين في سالاري، في لا كلاس سالاري، يعني لو تيب ديالهم غيكون سالاري. هنايا بحال اللي كنستعملنا ايضا لو مو كلي هنايا نيو، حيتاش باش نكريو شي حاجه كنستعملوا لو مو كلي نيو. الوغ قلنا له كري لينا طابلو سالاريي. راه هاد سالاريي ماشي بحال هادي، انتبهوا ان هادي مكتوبه باكسون اس على فون، هادي ب ار، يعني ماشي نفس الشيء. هادي كرينا هذا الاسم ديال array list جديد، و لي زيليمون لي زوبجي اللي غيكونوا في هاد سالاريي هذا غيكونوا دو تيب سالاريي. هنايا كنعملوا نفس الشيء array list، يعني هذا سيستم كونستركتور. من بعد هاد سالاريي هذا الاسم ديال ديك الطابلو ولا الاسم ديال ديك array list كنقول له خلي لهاد array list بوين ادد، يعني اجوتي ليا فيها لوبجي عالي. من بعد عاود نفس الشيء
اجوتي ليا فيها لوبجي عمر، من بعد اجوتي ليا فيها لوبجي جمال. الا لاحظتوا هاد لي زوبجي اللي كناجوتيهم في هاد اراليست سو سون دو تيب ديفيرون، ديريكتور شاك اوفري، سو سون دو تيب ديفيرون، ولكن رغم ذلك نقدر نكريوهم في ديك اراليست. وهذه هي الميزه ديال البوليمورفيزم، انه تقدر تكري بزاف ديال لي زوبجي دو تيب ديفيرون في اون اراليست، ولا المهم في اون اراليست. من بعد خاصنا نافيشيو هاد لي زوبجي هادو. استعملنا لا بوكل فور لا بوكل فور. الوغ شنو اللي كتبنا هنايا لداخل من هاد لا بوكل فور؟ اول شيء كنعملوه هنايا سالاري، هذا لو تيب ديال لي زوبجي ديالي اللي غيكونوا، وهذا الاسم بحال هاد سالاري اللي كتبت هنايا ماشي نفس هذه، ماشي نفس السالاري هذه باس مينيسكول وهذه باس ماجيسكول. هذه اللي باس ماجيسكول هي لو تيب ديال لي زوبجي اللي عندنا في ديك الطابلو، وهاد السالاري هذه بحال اللي نقولوا في لابوكل فور. في لابوكل فور كنا كنستعملوا ديك اي اللي كتبقى الدور، وهاد السالاري هذه راه كتلعب من ديك الدور ديال اي. وهنايا الو بالنسبه لهنايا هذه هي الاري ليست، هذا كيكون الاسم ديال الاري ليست اللي غدور فيه لا بوكل ديالي. كنتمنى يكون هذا الشيء واضح. ها هنايا كنديروا الاسم لو تيب. الوغ نتمنى تكون لا بوكل فور فهمتوها. هنايا كان سالاريي، هنايا كنعملوا اول شيء لو تيب ديال لي زوبجي، وهنايا كنعملوا ديك بحال نقولوا ديك اي اللي غتبقى الدور باش افيشي لنا دوك لي زوبجي. وهنايا هذه سالاري الاسم ديال ديك الاي ليست اللي كرينا. الوغ شنو كنقولوا له هنايا؟ سالاري يعني اي، هاد اي هذه كنقولوا بشي افيش طبق ليا فيها لا ميثود افيشي سالير اللي كنا كريناها في هذا في لا كلاس سالاري. الوغ هذا ما كان في هاد لا سيونس هادي. جيسبر تكونوا فهمتوا البوليمورفيزم شنو هي. الوغ اللي عنده شي سؤال يقدر يتفضل. اسمح لي نسقسيك على حساب ديك البوكل فور. اه الصراحه باقي جديد عليا هاد الاري ليست، ما قريتش عليها وما عرفتش واش الاستاذ قراها لكم ولا باقي. ديك بوكل فور قلنا كناخذ الطابلو. شنو هو الطابلو تسمى في ديك البوكل؟ طابلو هو سالاري. هاد سالاري هادي اللي ب بو اكسون اكسون. هذا الاسم ديال الطابلو اللي كرينا حنايا بلو مو كلينيو. وباش نكريو ان طابلو هاد حنايا كرينا سميناه سالاري ب اكسون اس. في لو تيب بالنسبه لو تيب ديال لي زوبجي اللي غيكونوا لداخل ديال هاد السالاريه غيكونوا بما انهم دي زوبجي، الوغ لو تيب ديالهم غيكون الاسم ديال اون كلاس اللي هي سالاريي، هي باس ماجيسكول او ار على فان صافي. وهنا نكتبوا اراي ليست وفي الاخر كنكتبوا اراي ليست كونستركتور. هذه قاعده باش نكريو ان اراي ليست واحد طابلو ديناميك. الوغ واش مفهوم؟ واضح ومزيان، شكرا. الله يرضي. الا كان عندكم اي سؤال في هذا الشيء اللي شرحت لا دابا تقدروا تدخلوا. يعني هاد الطابلو يقدر يجمع اي حاجه، اي تيب، يقدر يكون اوبجي، يقدر يكون انتيجر. الطابلو يقدر يجمع اي اوبجي، يعني باي شنو ما كان النوع ديالو. تبارك الله. انا الصراحه فات هاد الاري ليست. جيسبر تكون فهمتيها بما انه ما كانش باقي فهمتها مزيان. ولا بوكل فور نتمنى انه تكونوا فهمتوها. الا بغيتو نعاود الشرح ديالها. كنظن كاينه طريقه اخرى باش نكتبوا بوكل فور. كاينه طريقه اخرى ولكن هذه طريقه هكا مبسطه. هذه احسن بسيطه. اللوطخ فيها ديك اي منين غتمشي وكذا، ولكن هنايا بلاص ديك اي عملنا ديك سالاري، هاد لومو سالاري. كنت سبق لي شفتها. يعني هاد البوكل فور يعني كتاخذ كل اليمون في ديك الطابلو وكتطبق كتسميه عليه واحد الاسم اللي اختاريتيه. وكتطبق عليه هاد افيشي سالير، هاد لا ميثود افيشي سالير ماشي افيشي لنا سالير. وهذا الشيء باش نطبقوه شنو يعطينا في الاخر؟ الوغ يعطينا لو سالير دو علي اي
لو سالير دو عمر اي لو سالير دو جمال اي وهادشي اللي كان عندنا في لا ميثود افيشي لو سالير دو فلان اي لو سالير اكسيتيرا. الوغ هادشي اللي عندي داك نشاركو معاكم هاد الساعة. وداك وي سوبر سوبر صافي. داك سوبر نون. Super, alors, نشوفو super. Alors, قلت لكم le mot super, on l'utilise pour référencer une variable d'instance de la classe parent. بمعنى أنه هاد super هادي كنستعملوها باش نعملو إشارة باش نشيرو لواحد الفاريابل اللي كاين ديجا معرف في لا كلاس مير ولا في لا كلاس بارونت اللي راه عندنا حنايا حاليا هي سالاريي. هذا هو الدور ديال السوبر، هو انه كتعمل اشاره لان فاريابل. نقدروا نقولوا باللي اننا كنعيطوا بحال كنعيطوا لواحد الكونستركتور ديال السالاريين. ايوا بصح داكور يمكن بحايدة عليها حيت كنعيطوا بارفوا تفضل كنعيطوا واخا للفاريابل نعيطوا الفاريا حيتاش النوم سي لو نوم داكور سي ان فاريابل هنايا. داكور دونك دخلتوا لي ما عرفتش الصراحه والله ماشي متاكد حتى انا. وحنايا خلينا ديك لو نوم يكون كون فاريابل دانستونس بهاد 10 الوغ يكون زعما معرف في لا كلاس مير، يعني نقدروا نستعملوه في لي زوتر كلاس. ما عرفتش الفكره بصح. فهمتك غير انا مشيت غلط وصافي. الوغ الا كانت شي حاجه يعني اخرى بحال به كان يعني به كنخيروا شني باغي نورثو من هذاك الكلاس. هاي والله يرضي عليك، يعني كنعملوا اشاره لديك الشيء اللي بغينا من ديك لا كلاس مير. آه. بخير مزيان. الوغ جيسبر هاد المعلومات هادو يعني تكونوا ضبطوهم، والمره الجايه ان شاء الله نشوفوا الكاتريام كونسيبت حيت حاليا باقي ما ضبطوش مزيان. واخا ان شكرا، شاء الله. خليه يتسجل. عفوا واش غيكون مسجل هذا اللايف؟ مسجلين ان شاء الله. يلا صافي شكرا بزاف. الله يعينك. يلا السلام عليكم. سلامة شكرا.